السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اهلا بكم في مقطع جديد. طبعا اليوم راح نسوي يوم كامل في عضو في مكافحة الارهاب. like واشتراك بالقناة ويلا نبلش. اول شي راح نغير ال skin، okay. طبعا ولا واحد مسوي هذا الفيديو من قبل، فعجبتني الفكرة انه اسويها. طبعا الشعر اكيد ما راح نحط شعر هنا، راح البس هذا القناع. okay، انا ما راح البس زيهم الرسمي، راح البس زيهم التدريبي. okay، خلي احط هذا على اساس دائما يحط مكافحة الارهاب يحطون شي على وجههم. okay، بعد ايش قلنا؟ يا مسكين راح نحط. Okay، تذكرت هذا ال skin. نشوفه، الصراحة عندي أكثر من skin، فراح أحط هذا ال skin. Okay، بس والله هذا عليه وشم، لا ما راح أحطه، راح أحط هذا الآخر. Okay، هذا. Okay، وهسه نلبس بنطلون أسود أو نلبس هذا البنطلون عادي، ما شرط أسود. وراح نلبس هذا البنطلون، يا بنطلون أقصد هذا الحذاء. Okay، ورقصات حطهم رقصات نفس ما هم، ما نغيرهم. نلبس هاي الحقيبة، الباراشوت راح أحطه هذا، والمزلجة راح أحطها شوية رجولية. Okay، السكيسنات السيارات ما يحتاج نغيرهم. Okay، ال profile راح أحطه نفس هذا ال profile، ما راح أغيره، يبين هيجي مال أقوياء وهاي، عرفتوا؟ والأسلحة راح نحط، بس راح نجهز المظهر احنا. Okay، هسه المظهر تقريبا جاهز، حتى شخصية اوريون حطيتها. نحط هذا حتى احسن اشوفه. واغير هنا، ما راح اغير شي، بس راح اغير هاي. Okay، Okay، هسه راح نسوي battle royale. Okay، duo. Okay، لين ما اقدر اسوي هذا فراح اسوي دو احسن. ويلا نبلش. وطننا يا وطننا يا وطننا، قسم بالغيرة وبعزة أهلنا. وطننا يا وطننا يا وطننا، قسم بالغيرة وبعزة أهلنا. وطننا يا وطننا يا وطننا، قسم بالغيرة وبعزة أهلنا. نبقى نردد بصوت احنا بغيرك نموت، نبقى نردد بصوت احنا بغيرك نموت. نخينا الله ونبينا يحفظك لنا. وطننا يا وطننا يا وطننا، نخينا الله ونبينا يحفظك لنا. وطننا يا وطننا يا وطننا، وطننا يا شرف يا زاد الرجال، يا وطن حضارة مغربا. وطننا يا شرف يا زاد الرجال، يا موطن حضارة مغرب مثال. يا المثلك ملايين وجد خيال، يا المثلك ملايين وجد خيال. من مثلك بطل وتهاب الابطال، من مثلك بطل وتهاب الابطال. شامخ للوفا وسام، طل ما دمك الهام. شامخ للوفا وسام، بطل ما دمك الهام. يا عزة وشرف بك افتخرنا. وطننا يا وطننا يا وطننا، يا عزة وشرف بك افتخرنا. وطننا يا وطننا يا وطننا، وطننا يا وطننا يا وطننا، قسم بالغيرة وبعزة أهلنا. وطننا يا وطننا يا وطننا، قسم بالغيرة وبعزة أهلنا. نبقى نردد بصوت احنا بغيرك نموت، نبقى نردد بصوت احنا بغيرك نموت. خير الله ونبينا يحفظك لنا. وطننا يا وطننا يا وطننا، خير الله ونبينا يحفظك لنا. وطننا يا وطننا يا وطننا، وطن يا هيبة انت ترفع الراس، هم انت وحمية ومرد. صارت للغيرة انت اليوم نبراس، صارت للغيرة انت اليوم نبراس، بيك ضربة تمثال صرت للغيرة خيال، بيك ضربة تمثال صرت للغيرة خيال، وبين بخيرك وجالك كبرنا، وطننا يا وطننا يا وطننا، وبين بخيرك وجالك كبرنا، وطننا يا وطننا يا وطننا، وطننا يا وطننا يا وطننا، قسم بالغيرة وبعزة أهلنا، وطننا يا وطننا يا وطننا، قسم بالغيرة وبعزة أهلنا، نبقى نردد بصوت احنا بغيرك نموت، نبقى نردد بصوت احنا بغيرك نموت، نخيل الله ونبينا يحفظك لنا، وطننا يا وطننا يا وطننا، نخيل الله ونبينا يحفظك لنا، وطننا يا وطننا يا وطننا، وطننا يا وطن أعلن ولائي، من دونك فلا أعلن بقائي، وطننا يا وطن أعلن ولائي، من دونك فلا أعلن بقائي، اسمع يا وطن هذا ندائي، اسمع يا وطن هذا ندائي، أنا المنهجك أول فدائي، أنا المنهجك أول فدائي، لكن نفدي عمرنا يا عزنا وفخرنا، لكن نفدي عمرنا يا عزنا وفخرنا، لكن نفدي الحياة كلها همنا، وطننا يا وطننا يا وطننا، لكن نفدي الحياة كلها همنا، وطننا يا وطننا يا وطننا، وطننا يا وطننا يا وطننا، قسم بالغيرة وبعزة أهلنا، وطننا يا وطننا يا وطننا، قسم بالغيرة وبعزة أهلنا، نبقى نردد بصوت احنا بغيرك نموت، نبقى نردد بصوت احنا بغيرك نموت، نخيل الله ونبينا يحفظك لنا، وطننا يا وطننا يا وطننا، نخيل الله ونبينا يحفظك لنا، وطننا يا وطننا يا وطننا، من المعارف صارت وسام، دحرت كل جيوش الظل والاوهام، عراقي وش حالاتك رافع الهام، منو مثلك بلد شامخ يا مقدام، بلد ذوي المعارف صارت وسام، دحرت كل جيوش الظل والاوهام، بلد ذوي المعارف صارت وسام، دحرت كل جيوش الظل والاوهام، راقي وش حالاتك ترفع الهام، راقي وش حالاتك ترفع الهام، منو مثلك بلد شامخ يا مقدام، منو مثلك بلد شامخ يا مقدام، يا مثلك فلا صار غيره وعزه واصرار، يا مثلك فلا صار غيره وعزه واصرار، هنيئا يا وطن بك انتصرنا، وطننا يا وطننا يا وطننا، هنيئا يا وطن بك انتصرنا، وطننا يا وطننا يا وطننا، وطننا يا وطننا يا وطننا، قسم بالغيرة وبعزة أهلنا، وطننا يا وطننا يا وطننا، قسم بالغيرة وبعزة أهلنا، نبقى نردد بصوت احنا بغيرك نموت، نبقى نردد بصوت احنا بغيرك نموت، نخيل الله ونبينا يحفظك لنا، وطننا يا وطننا يا وطننا، نخيل الله ونبينا يحفظك لنا، وطننا يا وطننا يا وطننا، يا وطننا ابعث تهاني لك وهدي لك اشواق وحناني، وطن يا مجدي وابو حناني، حبك سكن روحك ياني، وطننا يا وطن ابعث تهاني لك وهدي لك اشواق واماني، وطننا يا وطن ابعث تهاني لك وهدي لك اشواق واماني، وطن يا مهجتي وحب وحناني، وطن يا مهجتي وحب وحناني، يا حبك سكن روح وكياني، يا حبك سكن روح وكياني، وطن يا اغلى محبوب لك نادتها القلوب، وطن يا اغلى محبوب لك نادتها القلوب، بكل طيب ورفاه وكل محنة، وطننا يا وطننا يا وطننا، كل طيب ورفاه وكل محنة، وطننا يا وطننا يا وطننا، اسمع وتدرينا وياهو يلاوينا. سباع وتدرينا، وياهو يلاوينا، واللي يندق بينا نخلص عمره. عراق اسمك هبة يا ساس النيبة، عراق اسمك هبة ويا ساس النيبة، العادات نجيبه انعلقت علك، انعلقت علك، عراقي بيرغ النوماس، هبة واسمه رفعت راس، هبة واسمه رفعت راس، بشيمة علي الكرار، بشيمة علي الكرار، وشايل غيرة العباس، وشايل غيرة العباس، وفحل الشرجية وفزل الغربية، وفحل الشرجية وفزل الغربية، الخوة الأصلية، الخوة العدنة، الخوة العدنة. أتحلف وحياتي وكلفة دنياتي، أتحلف وحياتي وكلفة دنياتي، تهلهل طلقاتي بيوم الكلفة، بيوم الكلفة، إنه ترجف الشدات، ما ينذل أبد هيهات، ما ينذل أبد هيهات، العراقي بتشمل كل موت، العراقي بتشمل كل موت.